أقول أمه بالله خذي لي كيف أجازيك، هل أخيط لك ثوبا من نور الشمس وأطرزه بألماس ضياء القمر؟ يا من نسيت أمك، ويا من نسيتها وهجرتها، خذها مني وصية، بعد إعاقتي عرفت أمي كامل قدرها، أردت أن أحميها في الرم كما حملتني صغيرا، ولكنها حملتني صغيرا وكبيرا، أردت أن ألبسها وأغسل أقدامها فألبستني وغسلتني صغيرة وكبيرة، أردت وأردت وأردت ولكنها ازدادت، فقد مسحت ورفعت قادراتي صغيرة والآن تفعلها كبيرة. أمي كيف أجازيك وماذا أقول لك؟ أردت أن أبرها وأكون بارا بها، هذه هي تبقي كأني أبوها أو كأني أمها وليس ابنها، فإن أنت يا غافل عن أمك، أمه ابنك المعاق يقول لك سامحي. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله، جزاك الله خير يا أخ فواز.